يسلم عليكم الشاعر ذعير بن صغير العالي ويعتذر منكم على عدم حضوره. من ينكر المعروف ما هو برجال، وتحرم عليها المرجلة والرجولة. من ينكر المعروف ما هو برجال، وتحرم عليها المرجلة والرجولة. واللي يخون العهد ماكر ودجال، يخون في جولة وعشرين جولة. والهجولة يطرب لها كل هجال، ناس على العمية أشفاح وعجولة. واللي سوت الحجل بذراع حجال، مع رفعة ذراع التلاعب حجولة، تضرب بها الدنيا من الجال للجال، ورعنا اليوم ضاق صدره حجولة. واللي سوت الحجل بذراع حجال، مع رفعة ذراع التلاعب حجولة، تضرب بها الدنيا من الجال للجال، ورعنا اليوم ضاق صدره حجولة. واللي ترجلت السوالف ترجال، اضرب براس العلم واترك رجوله. واللي شربت من اطيب الكيف فنجال، اترك حثاله للنفوس الخجوله. رسائل ما بين زاجل وزجال، دوج بها الساعي وهم دوجوا له. قول اللي بن مروي يخلد للانجال، اللي اليوم ما جاهم العلم جولة. ومن ينكر المعروف ما هو رجال، وتحرم عليها المرجله والرجوله. وسلامتكم.